كل مره استخدم ثمن طعام زيتي شوف ده حلو والله دي مدرسه ايه ده لا امريكا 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 كذا مش عارف طلع عوض بابا لا صوره معاه بس صوره مش حاجه لا في 13 ب 14 مصروع احتياط كل واحده لها قطعه مصروع احتياط وقطعه دبش كل واحده لها قطعه دبش احتياط وقطعه مصروع احتياط بص ده دبش ساعه ده دبش ومصروع احتياط ساعه سرير سرير ده سرير لا دي عشان لا الفقور